السلام عليكم وليداتي، كي ضليتو؟ ياك لاباس؟ كي دايرة صحيحتكم؟ انا عمرت واحد الكويس ديال اتاي وجيت تاني نتشارك معكم ونعاودو ونضحكو وكلشي مزيان يدوز، باش ندوزو واحد السويعه ديال الصهد. راه مراكش راه فيه الصهد بزاف، وعلى بركة الله ونعاودو. قالك هذا واحد الراجل عنده واحد البنت وعزيزه عليه، وهي مات ليه المرا وخلات لها ديك البنية وكبرها، تعانى بها مزيان غير هو بوحدو مسكين. واحد النهار وهو اللي جا تيقول لها فلان راه خاصك تتزوج، تيقول لهم لا لا انا ما يمكنش نتزوج ونجيب شي حد لبنتي اللي تكرفس عليها، انا بغيت نقابل بنتي تعيش بخير وعلى خير. ديما واعية البنت، بدات تكبر، بدات خاصها مرا تكون في جنبها. البنت بدات قربت تصوم، خصاتها مرا باش لان الراجل ما يمكنش اللي غادي كلشي يتشاركوا مع بنته. بقى هو يفكر مع راسو، قال لهم بغيت نتزوج، ولكن كاين قال واحد السيدة ودي كاين واحد السيدة الا ما بغيتش بنتك تنوض ما غاديش تنوض تخليها في قلبها. قال له على السيد لاباس عليه، عرفتي الفلاحة، انسان لاباس عليه بالفلاحه، ماشي عنده شي شركة ولا هادي. المهم الانسان الفلاح كلشي مع الشتا وكلشي مع الخير ديال الله سبحانه باش لاباس عليه. جاب ديك السيدة قال لها حاج شرط لواحد، هي كتشرطت عليه، قال لها انا غنشرط عليك غير شرط واحد. قالت لها شنو هو؟ قال لها ويا بنتي غير تلبسيها وتخليها تجلس تسراح، ما تنوض ما دير حتى شي حاجة. قالت لي وغير هذا هناك الله. وهذاك جات السيدة البنت قال لي كل نهار تكشي طاق في الكسوة المخيره، كتاكل كتشرب كتمشي تجلس بلاصتها، دائما هي بارزة على الاعوان. واحد النهاريات وهي تجي هذيك السيدة اللي مرت باها وهي تحدث معاها، قالت لها بنيتي هاد القعاد راه ما يعطيك حتى شي نتيجة، واحد النهار غادي تحتاجي على راسك. البنت راسها صغير ومربيه احسن تربيه. قالت لها ياها خالتي وشنو غندير؟ قالت لها منين يخرج باك هو ما تيبيكش ديري شي حاجة، عودي نوضي هكا دوري معايا وصايبي معايا وطيبي وديري هادشي تندير انا كنج انا كندير، تعلمي على دوير الزمان، هذا الدنيا والزمان ما تعرفي الوقت شنو غتجيب. قالت لها واخا. ولات تينوض الراجل تيمشي ديك الساعة للسواق يبيع ويشري، كتنوض البنت مع السيدة تتسلت هذوك الحوايج اللي دار ليها وتتجلس تتعاونها، تدير الصوف، تدير مثلا هذاك الشيء اللي كان بكري ديال الزرابي، تدير تطحن، تدير كاع اي حاجة، اي مسالة كتكون كديرها حتى هي. ملي كيقرب السيد يجي كتمشي البنت تلبس وتتجلس في بلاصتها، كيقول لها ياك ما نوضاتك ياك ما درتك، تتقول لي لا لا با مني مشيتي وانا جالسة غير هنا. دار الزمان ودارت الوقت، واحد الايام ما جات كاع الشتاء، الفلاحة نقصات، كلشي نقص، عرفتي الا جا الجفاف. هو مسكين نيت ما بقاش عنده، ولا عنده غير شوية باش كيتفتف مع الوقت. وهو يجي المهم البنت ملي كبرات جا الخطاب دا واحد السيد قال ليه اللي خصك غنصيفطها لك، المهم بنتي تكون بخير وعلى خير. قال له داك السيد واخا. البنت مشات للدار جلسات، ديما جاية المقضيه، ديما جاي الفلوس، ديما جاي الخير. ديك السيد عايش مع ديك السيدة في امانه الله وحفظه. مشات ايام وجات ايام ملي تجرت القنبه على باها، ما بقى ما يصيفط لها، ما بقى ما يعطيها العطية هو الله سبحانه عز وجل. وهي تنوض هذيك البنت جبدات داكشي اللي عندها ولات تتخدم، دير الزرابي، دير هادي، دير الصوف، دير الطرز، دير كاع داكشي اللي علماتها هذيك مرت باها، حتى هي كديرو في ديك الوقيته ديال الحزه باش دورت مع الزمان وتمشات مع الحياة، وباها ما بقى سوق لها والو. واحد النهار جات طلع عليها قال لها بنيتي سمحي لي ملي كان عندي كنت نعطيك وياك بهذا وهذا وهذا. تقول لها با كاع اللي عطيتيني تقاضى، ولكن اللي عطاتني هاد السيدة هو اللي باقي عندي. واه كيفاش؟ انا ديما مهلي فيك وديما هي قاعدة وديما اللباس المخير وديما هذا، وبقى تيدير مع راسو. مشى بدا تيفكر شنو عطاتها هاد السيدة اللي انا ما عطيتهاش لبنتي، اشنو اللي عطاتها. مشى تيفكر كيفاش هذا هو يدور في المرا ديالو. قال لها فلانه، قالت لي نعم. قال لها اجي جلسي حدايا. جلسات حداه قال لها قولي لي اشنو اللي عطيتي لبنتي وانا ما عطيتهاش. اش نقول لك؟ سير عندها هي. غادي تعاود لك شنو عطيتها. انا ما عندي ما نقول للسيده، ما قدرت تقول ليش بلا راه كنت نوضها وكنت نقول لها ديري وتنزيدها تتعلم الشقا والطياب والعجين والنجان والصوف والطرز، ما قداتش، خافت منه. قال لها واخا الاسبوع الاخر غنمشي عند بنتي لحقاش راه ما كنعش، بغيت نشوف شنو اللي عطيتيها وانا ما شنو اللي عطيتيها انت احسن مني. وصلت الوقيته مشى هو السيدة، ركب مشى عند بنته، دخل عندها لقاها كالعادة قاضيه شغلها، ما بان عليها لا زمان ولا والو، كيف الناس تيسيروا حياتهم. ملي تتكون الوقت واقفة راه الانسان الا ما عرف كيف يتعامل معاها راه كتجي الحياة قاصحة. قال لها عرفتي علاش جيت عندك اليوم؟ قالت ليه لا با. قال لها جيت عندك تقولي لي اش اللي عطاتك هاد السيدة وانا ما عطيتوش لك اكثر من اللي عطيتك انا، اللي انا ما خليت قمح، ما خليت سمن، ما خليت فلوس، ما خليت دجاج، ما خليت فلوس، ما خليت شي حاجة. حتى تنقول مع نفسي راه ما حتى شي حاجة. عرفتي بنيتي علاش جيت عندك؟ قالت لي لا با ما عرفتش. قال لها جيت عندك باش تعاودي ليا اللي عطاتك هذيك السيدة وانا ما عطيتوش ليك. هي تقول لي ياك با هذا وكان. قالت لي بلاتي نعمر لك واحد كويستاتاي ونصايب لك واحد الطويجين ونتغدى ونعاود لك القصة وما فيها. عملت صايبات واحد الطويجين كي بغات الخاطر، وعمرات واحد البراد ديالاتي وجابت ليه الصينية وحطتها ليه. قال لها ايوا دابا هانتي جيتي جلستي حدايا وعاودي ليا. قالت لها با هاد السيدة عطاتني شي حاجة اللي ما تتقاداش. قال لها شنو هي اللي ما تتقاداش؟ قالت لي هاد السيدة ملي كنتي تتخرج كانت تتنوضني وكتعلمني كيفاش نطيب، كيفاش نعجن، كيفاش ندير، علمتني كاع داكشي ديال الزمان، لان الشقا مثلا والزرابي والصوفه والصنعه الى اخره، كلشي هذاك حرب تيتحاربوا به الناس مع الزمان. اي حاجة خدمة تتسمى. واليوم مني احتاجت انا راني اليوم جبت هذاك الشيء اللي عندي هو باش غادي عايشه ومعيشه به حتى وليداتي. ويقول لي يا بنيتي في الحقيقة كاع اللي عطيتك تقادى حتى من عندي انا، عاد انت ما يتقادى من عندك. وهو ينوض وباس لديك المراة على الراس ديالها، قال لها عمر هذا الخير اللي درتي ما ننساش، في الحقيقة انت مراة متميزة بشكل. وهذا ما كان. ودابا نخوي كويستاتاي ونشربو انا وياكم الى مرة اخرى تاني. هاد الكويستاتاي راه فيه اللويزه شريتها مع الصباح خضراء، وعمرت بها كويستاتاي باش يبرد الاعصاب ويبرد الصهد تاع مراكش، راه فيه 46 يمكن ولا 50. والى اللقاء ان شاء الله، والسلام عليكم. الله يعصيكم راحة الله وليداتي ويخلي لكم وليداتكم، واللي عنده شي مشكل الله يحل عليه ويحيد عليه المشاكل.